بيسكا البارسا إي بيسكا كاتالونيا، عبارات مألوفة للجميع. دعونا نتحدث عن 7 حقائق رائعة عن واحدة من أجمل اللغات الرومانسية، لغة سلفادور دالي وأنطوني غاودي، وهي اللغة الكتالونية. اللغة الكتالونية مستخدمة خارج إسبانيا. الكتالونية هي اللغة الرسمية في مقاطعة كتالونيا وفالنسيا وجزر البليار أو البالياريك آيلاندز، طبعا إلى جانب اللغة الإسبانية والتي تعتبر اللغة الرسمية في إسبانيا، لكنها أيضا متحدثة خارج حدود الإسبانية في قسم من جنوب فرنسا ومنطقة الجيرو التابعة لإيطاليا. والمثير للاهتمام أنها اللغة الرسمية الوحيدة في أندورا. طبعا أندورا هي إمارة صغيرة تقع بين إسبانيا وفرنسا وتعتبر سادس أصغر دولة مستقلة في أوروبا. أما بعيدا عن الحدود فيوجد أكثر من 300 ألف شخص من حول العالم يتحدث اللغة الكتالونية، وحوالي 132 جامعة من دول مختلفة من حول العالم تدرس اللغة الكتالونية، نجد منها اليابان والهند والولايات المتحدة وكندا وغيرها. اللغة الكتالونية هي لغة الصمود. نشرت صحيفة الجارديان الشهيرة منذ 7 سنوات تقريبا مقالة تحت عنوان Catalan, a language that has survived against the odds، مشيرة إلى صمود اللغة الكتالونية وبقائها رغم الصعوبات التي اعترضتها على مر الزمن. وفي الحقيقة إن عدنا بالتاريخ الخلف نرى أن العديد من القوانين حدت من استخدام هذه اللغة في عدة مجالات، وخاصة خلال فترة حكم الدكتاتور فرانكو لإسبانيا في القرن العشرين، حيث كان استخدام هذه اللغة في الأماكن العامة يعتبر مخالفا للقانون، لأن ممارستها قد تقود للسجن. واستمر ذلك حتى عام 1975 تقريبا، عندما تم الاعتراف باللغة بشكل رسمي مع اللغة الإسبانية في الأقاليم التي ذكرناها مسبقا. ولكن رغم ذلك نجد أنه في أيامنا الحالية يوجد ما يقارب 10 مليون شخص يتحدث اللغة الكتالونية بطلاقة، معظمهم يتحدث لغة ثانية مثل الإسبانية أو الفرنسية. والمثير للاهتمام أن أعدادهم أكبر من المتحدثين باللغة النرويجية مثلا أو الفنلندية، أو حتى يقارب أعداد المتحدثين باللغة السويدية. اللغة الكتالونية هي اللغة الغير رسمية الأكثر تحدثا في أوروبا. صحيح أنها لغة رسمية في إقليم كتالونيا، ولكن لا ننسى أن هذا الإقليم تابع لإسبانيا، واللغة الرسمية في البلاد هي الإسبانية. بالتالي تبقى اللغة الكتالونية هي لغة غير رسمية في إسبانيا. وأعتقد أن معظمنا يعلم مسبقا بالسعي الدائم لهذا الإقليم بالاستقلال عن إسبانيا، وجعل اللغة الكتالونية هي لغة رسمية لدولة مستقلة. وطبعا من الأسباب الأخرى لطلب الاستقلال أن الاقتصاد المحلي لإقليم كتالونيا يعتبر الأقوى في إسبانيا، مع إجمالي ناتج محلي سنوي مرتفع جدا، تخيل يعادل الناتج المحلي لدول مستقلة مثل البرتغال أو اليونان مثلا. ولذلك للحفاظ على اللغة وزيادة انتشارها نرى أن التدريس في المؤسسات التعليمية الحكومية لا يقتصر على اللغة الإسبانية، بل يتم باللغة الكتالونية بالنسبة لمعظم المناطق. وأيضا أصبح القانون الكتالوني يشترط على العاملين في مجال التدريس أو الصحة أو القطاع العام أن يستخدموا اللغة الكتالونية مع الإسبانية. اللغة الكتالونية هي لغة الفن والعمارة. من أبرز الأمثلة لدينا الرسام والفنان التشكيلي سلفادور دالي، واحد من أبرز فناني القرن العشرين. ولد في مدينة فيغيرس في إقليم كتالونيا في العام 1904. أعتقد أنه في أيامنا الحالية قليلون هم الذين لا يعرفون دالي، فبعيدا عن كونه فنان تاريخي مشهور، ربما الأقنعة المستخدمة في المسلسل الإسباني الشهير لا كاسا دي بابيل جعلت منه شخصا مألوفا لدى الجميع. ولن ننسى طبعا المهندس المعماري الغني عن التعريف أنطوني غاودي، والذي ولد في مدينة ترويس في منطقة كتالونيا في العام 1852. فمن منا لم يسمع من قبل بكنيسة سغرادا فاميليا في مدينة برشلونة؟ حقا إن لم تكن مألوفة لك فأنصحك بالتعرف لاحقا على المكان الذي يقصده أكثر من 20 مليون سائح سنويا. في الحقيقة أعمال غاودي لا تقتصر على الكنيسة وحسب، بل يقال أنه حول مدينة برشلونة إلى عاصمة الإلهام المعماري. اللغة الكتالونية تحتل المرتبة 19 بعدد المقالات المكتوبة في موسوعة ويكيبيديا. ربما للوهلة الأولى تبدو معلومة غير مهمة، لكن دعني أخبرك أن لغة غنية كلغتنا العربية تحتل المرتبة 15 في موسوعة ويكيبيديا. لذلك برأيي بالنسبة للغة أقليات كاللغة الكتالونية مع هذا التواجد الكبير هو شيء مثير للاهتمام حقا. اللغة الكتالونية تشمل عدة لهجات أو لغات متفرعة عنها. صحيح أن اللغة الكتالونية مستخدمة في عدة مناطق كما ذكرنا من قبل، ولكن تسميتها تختلف من منطقة لأخرى. فمثلا إن قمت بزيارة مدينة فالنسيا الإسبانية تجد أنهم يطلقون على لغتهم اللغة الفالنسيانية أو الفالنسيانو، مع أنها تابعة للغة الكتالونية وربما تختلف عنها بطريقة اللفظ وبعض المصطلحات. ففي جزر البليار مثلا تدعى لغة الباليريك، وفي القسم الكتالوني تدعى سنترال كاتالان، وفي القسم الفرنسي تدعى نورث ويسترن كاتالان، وهكذا. اللغة الكتالونية هي إحدى اللغات الرومانسية
الكتالونية هي سادس أكثر لغة مستخدمة من اللغات الرومانسية، حيث تحتل المراتب الأعلى بالترتيب الإسبانية، البرتغالية، الفرنسية، الإيطالية ومن ثم الرومانية. وفقط للعلم أكثر من 42 من سكان أوروبا، أي ما يزيد عن 200 مليون شخص، يتحدثون هذه اللغات. وأنت إن كنت تعلم أي شيء لم يذكر عن اللغة الكتالونية لا تنسى أخبارنا عنه في التعليقات، طبعا بعد أن تقوم بالاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس.